الحياة تستغرق، تسألني الفكرة هل تحالفت عيناك مع قدري؟ فكتبت على عيني أنشودة الريح المبللة بك. يا أيها المسافر فيا حنينا لا يتعب، الشراع يحدق بلون الورد في عينيك والرحلة تستفحل. يا طعم الأساطير في صمتي، كيف أسكب حلمي لديك ولا أهرب؟ كيف أتعلم لغة الحمام ولا أتعب؟ كيف أوقد الرؤى في حلم بارد وأكون شاعرة؟ وجدتك تسكن في صوتها، تحتسي هواجسها، تسبق ارتعاش المعنى في قصائدها. مذ سقطت في مرافئ عينيك يزفني نداء العاشقة شعرا ومطرا وحبا. تركت لهم عمرا يسير وحيدا انتظرت. هذه قرابيني، خذ منها ما تشاء، خذه هذا العمر، هو كان ليكون إليك. أنا وأنت لا كلمات تكفينا، لا مكان يسع فكرتنا، لا وقت يرتب نفسه على مقاسنا. لسنا اثنين حتى نجاري المجاز في لغته، أنا وأنت واحد وإن تعددت فينا الحياة. عينين عكروتي.